اذا حللتم اهلا وقدمتم سهلا. اذا ندخلوا في الموضوع مباشره. اليوم غادي نتكلموا حول عصير المورينزي. عصير المورينزي وما ادراك ما عصير المورينزي، اللي الان الكل اصبح يتكلم على انه مادة غذائية فوق الطبيعه، مادة غذائية اللي يعني الفوائد ديالها كثيرة وكثيره جدا. المورينزي غني بمضادات الاكسدة، خاصة ce qu'on appelle la pré-xéronine او لا كاين اللي كيقول la pro-xéronine، يعني المادة القبلية واللي لما كتحول كتولي لنا une xéronine. وهذا la xéronine غادي نشوفوا ان شاء الله الفوائد ديالها. هاد la pré-xéronine لما كياخذ الانسان العصير ديال المورينزي او لا كياكل النوني، فهاد la pré-xéronine هي اللي كاينه في النوني وكتمشي مباشرة من الجهاز الهضمي، كتنتقل الى ما كانش هناك كما كيقولوا ثقوب في la barrière intestinale او لا في الامعاء الدقيقة او لا في المصران الرقيق. الى ما كانش هناك ثقوب ممكن ان هاد la pré-xéronine كتدخل للدورة الدموية وكتنطلق مباشرة لتتركز في الكبد. وكل 2 سوايع الدماغ ديالنا كيحاول انه يطلبها باش يحولها الى مادة اخرى سميتها la xéronine. و la xéronine هي اللي من بعد غتلعب دور ديال انها كتشد واحد، كتمشي تستقر في واحد المستقبلات اللي كتمنع جميع الانواع ديال les addictions يبقاو عند الانسان، جميع الانواع ديال الابتلاءات، ها اللي مبلي مثلا بالخمر، ها اللي مبلي بالدخان، ها اللي مبلي بالحشيش، ها اللي مبلي واي نوع، حتى اللي مبلي بالسكر انه عزيز عليه السكر بزاف. الا بدا كيشرب العصير ديال المورينزي غيدخل للذات ديالو هاد la pro ولا la pré-xéronine اللي لما غادي يطلبها الدماغ غادي تحول بواحد الانزيمات الى la xéronine، ومن بعد غادي تمشي تستقر في واحد المستقبلات. وغتقول لذاك الانسان لما غتشد المستقبلات، اش من غتشد؟ تشد المستقبلات ديال la caféine، والانسان ما غيبقاش يحمل بزاف القهوه. تشد المستقبلات ديال la nicotine اللي الانسان يبقى يكره الدخان. غتبقى تشد المستقبلات ديال la théine وغيبقى الانسان يقلل من الشرب، surtout المدمنين على الشاي ولا هذا. هادو كلهم كيعطيوني الناس اللي عنده واحد الادمان وباغي يقلع على هذا الادمان هذا يشرب الكثير من سميتو من المورينزي اللي يستفيد من هذه المادة الطبيعية وهذه المادة العجيبة وهذه المادة التي ستساعد في واحد المجموعة ديال الامور. وكاين هناك مضادات اكسده اكبر واقوى من هذا la xéronine، الا وهي la morindine وكذلك la pro-théine. هذوك مضادات اكسده جد مهمة اللي كتلعب الدور ديال انها كتدحر وكترمي السموم من الدورة الدموية، وكترمي السموم خاصة من الاورده، وكتخوي لي السموم كذلك حتى من الخلايا. وإلا السموم خوات ليا من الخلايا انا ذاك ما غيبقاش امكانية عند هذوك الجدعات الحرة او لما يسمى باللغة الفرنسية les radicaux libres، ما غتبقاش لهم الامكانية ديال انهم يدمروا ليا العامل الوراثي او لا يخربقوا لي العمل ديال العامل الوراثي او لا يوسعوا لي ما بين ديك الاشرطة ديال العامل الوراثي. فهادو كلهم يا اما الى توسعات الاشرطة ديال العامل الوراثي، او لا الى تخربات la structure ديال العامل الوراثي، او لا الى كان هناك عبث في العمل ديال العامل الوراثي، النتيجة كلها تؤدي الى ظهور انقسامات عشوائية ومشاكل ديال الانقسامات في الجسم ديالي، واللي كتكون هي السبب في ظهور ما يسمى بالسرطان. هذه الاولى. ثم كذلك هذه الجدعات الحرة هي اللي كتكون سبب في تسريع شيخوخة الخلية وتسريع شيخوخة النسيج وتسريع شيخوخة العضو وكذلك تسريع شيخوخة الانسان كليا. اذا كل ما دحرت هاد les radicaux libres او هاد الجدعات الحرة غادي نلقى راسي بانني كنحافظ على شباب الخليه، على شباب النسيج، على شباب العضو، وكذلك على شباب الجسم كليا. فالمورينزي من الاشياء التي تساعد على تعطيل الشيخوخة وتمديد العمر ديال الشباب. ثم كذلك المورينزي غني بمضادات الاكسدة. ثم كتلعب واحد الدور مهم وكتربط واحد العلاقة مهمة جدا مع la mélatonine. في الوقيته اللي كيكون عندي la xéronine بنسب عالية او لا بتركيز عالي، فهذا كيساهم في اعطاء الفرصة لان la mélatonine تكون كذلك بنسب عالية او بتركيز عالي، و la sérotonine كتكون بنسب عالية وبتركيز عالي. ولما كنقول la mélatonine بمعنى انه الهرمون اللي كيعطيني الامكانية باش نعس باريحيه، وكيعطيني كذلك الامكانية باش انه كيقوم بواحد العملية un contrôle، كيقوم كيدير واحد un scanner للذات ديالي من الراس حتى للرجلين. ولما كيتسارى كيدوز لواحد المنطقة وكيقول لها كيلقاها مخربه، كيمشي مثلا كيمشي للكبد وكيلقى الكبد مخرب بقوة الخمر، ومخرب بقوة السجائر، مخرب بقوة الاكل العشوائي. كيمشي عنده كيلقى بان ديك الدنيا كلها مرونة، كيقول له: يا سيدي، اش هذه الفضيحه؟ كيمشي عند المسؤول على الكبد، كيقول له: يا سيدي، اش هذه الفضيحة عندك في تما؟ كيقول له: ودي راه هو السيد ما خلانيش، دائما كيكمي، دائما كيسهر، دائما كيدير الويلات. حاولت انني نادي الواجب ديالي، ولكني مع سميتو المشاكل اللي كينزل عليا في كل ثانية ما بقيتش قاد على هذا الشيء اللي كيدير لي هذا السيد هذا. وبالتالي هزيت اليد ديالي وهزيت الراية البيضاء وقلت ما بقيتش مستطيع. فلهذا حنا الان كنمشيو للذات ديالنا وكنحاولوا اننا نطمئنوها وكنقولوا لها: سمحي لينا، احنا غادي نبدلوا نمط الحياة ديالنا معك، وحنا غادي نعطيوك اشياء اللي غتكون مفيدة بالنسبة لك، وغنخليو la mélatonine تجي ودير le scanner ديالها، وغتلقى بان الكبد ديالنا نقي، وغتلقى بان المسؤولين على حماية الكبد يعني جاهزين وكيقوموا بالعمل ديالهم. وهذا كله كيرجع اساسا الى معرفة الذات ديالنا. ولما غادي نعرفوا الذات ديالنا، automatiquement غادي نساعدوها على اساس انها تقوم بالعمل ديالها. فاذا ما كانش عندي la mélatonine، ما غيكونش عندي un scanner généralisé في الذات ديالي. الا ما كانش عندي la mélatonine، ما النعاس ما عمره ما غادي يديني. والا ما كانش عندي la mélatonine، الهدوء والاريحيه والتباته كما كيقولوا غادي نبقى نعاني من القلة ديالها. وبالتالي لما كتكون عندي la mélatonine، automatiquement كتساهم وكتساعد في ان la sérotonine كذلك حتى هي كتكون بنسب وتركيز عالي. ولما كتكون عندي la sérotonine بنسبة عاليه، اشنو النتيجه؟ وهو ان الانسان كيكون كما كيقولوا هذا الرجل ثقيل، هذا الرجل خاطر، هذا الرجل يعني كيعرف اش كيقول. ف سبحان الله، لما كيكون عندي المعرفة بالشيء والمعرفة بالامور اللي خصني نحترمها في الذات ديالي، كنشوف ان الحياة ديالي كلها كتبدل. والحياة ديالي ما يمكن لها تبدل الا الا بدلت نمط العيش ديالي. وحنا قلنا بانه بمجرد ما كنتصالح مع الذات ديالي وكنعطيها اشياء، هاني كنساهم في انتاج واحد الكمية كبيرة ديال la xéronine اللي كتربط علاقة كبيرة مع la mélatonine، واللي كتساهم كذلك في ادخال الصديقة ديالها اللي هي la sérotonine. وكل شيء هادو كيبقاو غاديين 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 حتى يرجعوا مني واحد الرجل متزن، كيرجعوا مني واحد الرجل صائب، كيرجعوا مني واحد الرجل اللي يعني كيميز ما بين الصالح والطالح، واحد الرجل اللي ما كيندافعش، واحد الرجل اللي ما كيخلي كما كيقول العيب هو كيتليه. هادو كلها هاد التصرفات اللي كتشوفوها عند واحد الانسان، راه هذا كيرجع اساسا الى ان اذا قلت بانه لما كتكون عندي la xéronine كتولي عندي la mélatonine، ولما كتكون عندي la mélatonine كتساهم في ادخال الاخت ديالها la sérotonine. وهادو كلهم كيحاولوا يعطيوني واحد الثباته، واحد الرزانه، واحد العقل، واحد الامكانية ديال التصرف بحكمه و مجموعة ديال الامور اللي كتولي عندي. وهادو ما يمكن لهم يتاتاو الا الا كان هاد العناصر كلها مجموعة في الذات ديالي. الا كان عندي نقص في وحده منهم، الا كانت نقص عندي في الميلاتونين، عمر النعاس ما غيكون عندك هو هذاك. الا كان عندك نقص في الميلاتونين، عمر le scanner ما غيدار لك على المستوى ديال الذات ديالك. الا كان عندك نقص في la sérotonine، عمر ديك la sagesse ما غتحلم بها. اذا. الا كنت كنعرف راسي بانني انا مسير، وانا يعني الكلمة ديالي والثباته ديالي ما يمكن ليها تكون الا بوجود هاد الامور هادو، فنحاول انني نشوف اشنو هي الاشياء اللي ممكن انها تسرع ليا في الانتاج ديالها وتقوي ليا من الكم ديالها في الذات ديالي. ولما كتكون عندي la mélatonine ولا سيروتونين، قلت كنتمتع باحسن الانواع ديال النوم، كيولي عندي الامكانيات ديال انهم يقولوا لي ذاك النوم ديال الصبي، والنوم ديال الصبي ما يمكن له يعيشوا الانسان الا اذا كانت عنده la mélatonine في واحد المستوى عالي. وكذلك لما كتكون عندي la sérotonine عاليه، la dépression كنولي نودعها شيئا فشيئا، وهذوك الصدمات العاطفية ممكن انني يعني نتفاداهم ولو انني نعيشهم في الحياة اليومية ديالي. فهاد المادة ديال la xéronine، شو تبارك الله اشنو كانت لها من اثر على الجسم ديال الانسان، فقط بانني قلت اليوم سانخرط في العملية ديال الاستعمال والعملية ديال الشرب والعملية ديال الاخذ ديال المورينزي. ثم ما بين الاشياء الاخرى اللي كاينه في المورينزي وهو الغنى ديالو بالحديد. ولما كنقول الحديد وما ادراك من الحديد، الان نحن في حاجة الى حديد واحد المجموعة ديال الامور. الا بغيت ندير la synthèse ديال la vitamine D خصني الحديد، الا بغيت نرفع المستوى ديال المناعة خصني الحديد، ولا بغيت يعني الكريات الحمراء تكون عندي بشكل كبير خصني الحديد، ولا بغيت واحد المجموعة ديال الامور اللي الجسم ديالنا في حاجة ليها. الا بغيت ننتج واحد المجموعة ديال الانزيمات خصني الحديد، الا بغيت ننتج واحد المجموعة ديال الهرمونات خصني الحديد. بمعنى ان partout الحديد نحن في حاجة اليه يعني اعاده ضبط الحالة الصحية في الجسم ديالنا. ولما كنقول بان الحديد كيساهم في انتاج الانزيمات وكيساهم في انتاج الهرمونات، donc الهرمونات والانزيمات ومجموعة من المكونات الاساسية ديال الجسم ديال الانسان كتساهم في اعاده البناء كذلك حتى الخليه. اي خليه هاته؟ الخلية اللي هما نحن في حاجة اليها. كاين الخلايا ديال les cellules phagocytaires او الخلايا الالتهاميه، وكاين كذلك les lymphocytes T و les lymphocytes B. ولما كيكون عندي هذا الثلاثي موجود بكثرة في الذات ديالي، كنشوف بان المناعة كترتفع عندي بواحد الشكل كبير وكبير جدا.